أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بحضراتكم من قناة حوار بلدنا. معكم بسملة محمد من برنامج نجاح في نجاح. إن شاء الله النهاردة معانا الأستاذة منى عبد العظيم، مدرسة الدراسات الاجتماعية، هتكون معانا في حلقة لطلاب الصف الخامس الابتدائي، وإن شاء الله تعجبكم. ابقوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مس منى عبد العظيم، مدرسة الدراسات للتعليم الابتدائي والإعدادي. درسنا اليوم للصف الخامس الابتدائي عن مظاهر سطح بلدي. قبل كده أنا شرحت درس المرة اللي فاتت عن خطوط الطول ودوائر العرض. يا ريت تتابعونا على قناة حوار بلدنا على اليوتيوب، هتوصلكم كل الدروس اللي أنا بشرحها. هنتكلم النهاردة عن مظاهر سطح بلدي. مظاهر السطح في بلدي تنقسم الوحدات التضاريسية في مصر إلى 4 أقسام. أول قسم عندنا وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم، والصحراء الغربية والصحراء الشرقية وسيناء. يبقى عندنا 4 أقسام تضاريسية في مصر: وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم أول قسم، صحراء الغربية والصحراء الشرقية وشبه جزيرة سيناء. أصغر الوحدات التضاريسية هي وادي النيل والدلتا، دي الأصغر. بيزرعوا قد إيه؟ بيزرعوا 50%. إحنا عندنا الدلتا بتأخذ شكل المثلث، يبقى الدلتا على شكل مثلث. بيجي في الامتحان الدلتا شكلها مربع، دائرة، مستطيل، مثلث. الدلتا على شكل مثلث. نكتب دلتا في النص. اللي عنده دال ده فرع دمياط، يبقى التاني ده فرع رشيد. عمرنا ما هنتلخبط فيها خالص. فرعي الدلتا اللي الولاد بيتلخبطوا فيها مش هيتلخبطوا لو شافوا السبعة بتاعت الدلتا وكتبوا جوه دلتا. يبقى اللي عندي الدال ده فرع دمياط، عمرك ما هتتلخبط فيها. يبقى التاني فرع ايه؟ رشيد. الدلتا بيزرعوا فيها 50%، وهي أصغر الوحدات التضاريسية، ويحدها من الشمال البحر المتوسط. طيب بالنسبة لمنخفض الفيوم، ازاي احنا بنزرع فيه وهو موجود في الصحراء الغربية؟ منخفض الفيوم يتصل بنهر النيل عن طريق ترعة اسمها ترعة بحر يوسف. ترعة بحر يوسف بتجيب المية من نهر النيل توديها لمنخفض الفيوم، فبينفع يزرع في منخفض الفيوم لأنه كده هيبقى فيه تربة خصبة صالحة للزراعة. بما تفسر الوادي والدلتا منطقة زراعية لتواجد التربة الخصبة والمياه العذبة. أي منطقة صالحة للزراعة لازم يكون فيها عاملين: تربة خصبة ومياه عذبة. طيب أكبر الوحدات التضاريسية هي الصحراء الغربية. الخريطة تيجي قدامك كده، تعمل الاتجاهات: شمال، جنوب، شرق، غرب. جه الرقم هنا الغرب يبقى الصحراء الغربية. طب الرقم هنا في الشرق يبقى الصحراء الشرقية. طب أنا عايز أعرف الظاهرات التضاريسية اللي في الصحراء الغربية. يعني عايز أعرف فيها جبال إيه، فيها هضاب إيه. جبال وهضاب ده مفهوم تضاريس. يعني إيه تضاريس؟ يعني جبال، يعني هضاب، يعني سهول. في الصحراء الغربية في جبل جنوب غرب مصر، جبل العوينات. في هضبة الجلف الكبير. في الشمال هضبة مرمريكا. يبقى هضبة مرمريكا في الشمال الغربي، هضبة الجلف الكبير في الجنوب الغربي، جبل العوينات في الجنوب الغربي. فيها أكبر المنخفضات الصحراوية وهو منخفض القطارة، خلاف الفيوم. الفيوم ده منخفض صغير، لكن أكبر المنخفضات الصحراوية، وده بيجي في الامتحان، هو منخفض القطارة. أين يوجد؟ في الصحراء الغربية. كمان الصحراء الغربية بها واحات. ذكرنا كلمة واحات على طول: مياه جوفية. طالما مياه جوفية يبقى الواحات أهميتها برافو صالحة للزراعة وتركز السكان. عندنا كم واحة في مصر؟ 5: سيوة، داخلة، خارجة، فرافرة، بحرية. دي بالنسبة للصحراء الغربية والظاهرات التضاريسية اللي في الصحراء الغربية، ودي أكبر الظاهرات التضاريسية اللي موجودة في الصحراء الغربية. طيب الصحراء الشرقية فيها جبال البحر الأحمر. فيها أعلى قمة جبلية في البحر الأحمر اسمها جبل شايب البنات.
فيها في الشمال هضبة المعازة، في الجنوب هضبة العبابدة، فيها كمان أودية جافة. طيب يعني ايه أودية جافة؟ يعني أودية كانت تملأها المياه ثم جفت، زي وادي العلاقي. ايه اللي بيميز الصحراء الغربية عن الصحراء الشرقية؟ الشبه اللي بينهم يا ولاد ان الصحراء الشرقية والغربية الاتنين فيهم جبال والاتنين فيهم هضاب. الفرق بقى ان الصحراء الشرقية فيها أودية جافة، الصحراء الغربية لا يوجد بها أودية جافة. الصحراء الغربية بها واحات، الصحراء الشرقية لا يوجد بها واحات. طب شبه جزيرة سيناء، شبه جزيرة سيناء تمتاز الجزء الجنوبي منها بوجود الجبال والهضاب، عشان كده بنقول أكثر جهات شبه جزيرة سيناء ارتفاعا هي المنطقة الجنوبية. هنلاقي في الجنوب جبل سانت كاترين وجبل موسى وهضبة التية وهضبة العجمة، وفي الشمال في وادي العريش، بيصب وادي العريش في البحر المتوسط. طيب نهر النيل منطقة زراعية؟ طبعا نهر النيل منطقة زراعية، ده أساس قيام الزراعة والحضارات، عشان الإنسان استقر عند نهر النيل. ينبع نهر النيل من بحيرة بتيجي في الامتحان اسمها بحيرة فيكتوريا، بحيرة اسمها فيكتوريا. ومن روافد نهر النيل النيل الأزرق والصوباط وعطبرة. في الجنوب بحيرة عذبة وهي بحيرة ناصر. ملحوظة مهمة جدا، كل البحيرات اللي في مصر مالحة ما عدا بحيرة ناصر هي بحيرة عذبة. بكده نبقى خلصنا الوحدات التضاريسية اللي موجودة في مصر، اللي هم الأربع أقسام اللي أنا قلت عليهم: وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم والصحراء الغربية والصحراء الشرقية وسينا. وإن شاء الله بإذن الله انتظروني في درس قادم في الصف الخامس الابتدائي. وكان معكم الأستاذة منى عبد العظيم، قناة حوار بلدنا. شكرا. أعزائي المشاهدين، ورجعنا لحضراتكم مرة تانية. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم وإن شاء الله تكونوا استفدتوا منها، واستنونا في سلسلة الحلقات التعليمية اللي هتنزل. خليكم معانا واعملوا متابعة للقناة وما تنسوش الكومنتات. خليكم معانا. كانت معكم بسملة محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.